كان الزود والمرجله والبخت كله، وعمامي بحسرة الضوق حطوا عنب في السلة. هنا الزود والمرجله والبخت كله، وعمامي بحسرة الضوق حطوا عنب في السلة، وانا بزود عمامي شاني يتعلى. احنا اولاد العم طيحوا قوم، احنا اولاد العم طيحوا قوم. ان شاء الله مردودها خير وبركة عليك. والله يسعدك ويستر عائلتك واحنا عمامك والله. يلا طيب بعد على سامر بعد. ان شاء الله وين سيارتك؟ هذا.